باللبن. والله بعد احسن. حتى بس مرة نزل. يقول اهلي والعادل يريدون. عود يمك نازل يا وش هذا؟ واذا متغدى يا بسوي لها طريق الحجية. حجيتنا عراقية اصلية على راسي. وعبرت الشط على مودك خليتك على وين؟ طلعت اضرب مني. الله محمد وعلي. هذا سيد الحليم ترى بينا شاله وايد. يمكن هي دلالة مخضر. وين ابو البلنقو؟ راس اربع شوارع. يقول وانا لما حبيتك خطر على بالي، لك اللي قرا لك واللي راح يقرا لي. شوي عندي. لا لا الجير. يا ما انا اجيك البيت. موال موال على ياس صار بلاش. يقول لهلي وياكم يا لذ العيش، ويطيب ويطيب ونسايمكم تداوي الجرح ويطيب. يبا يا يبا يا يبا. الله الله. تعلمت الوفاء منكم والطيب والطيب. هل يا اهل الماء؟ هاي قبل حجي قبل هاي مو هسه. اي والله يا يا دخلك يمين. حجي وين تنزل؟ باب بيتكم. يقول له هلي هلي، قال له داعي ومعي بابا عراقيين. لك عراقي بعزته ومجده يغنون، علم عالي يظل ما بين الاعلام، لك الوطن غالي. كلهم من اسمه جماعة سبايكر وجماعة كل افراد من اللبسان. وسخ نكسره دمرني والله. اوي اوي تمي فيديوك وداده شكو. اخ بروح على ابوك مو تضرب بلنق بالليل. يابا وصلت وصلت. شوف الفتح هسه حجي وين راح تروح؟ البيت من بيتك. هذا مفتح. مفتح الف رحمه على المسيح. يابا في مرة مو تقربوني ورايا. لا روح اخذ بلنقو روح. دير بالك علي حجي، دير بالك علي.